الشغل. ودقت الساعة بنص الليل، شو بتخبرينا استاذة بمناسبة دقت الساعة؟ انت ببراغ مع بالليل أنا وحدي. اي والله. والله سعيدة جدا جدا. صفوقة كمان ما يبلى الوش، خلينا اياكي نصور فيديو. ايه استاذ مجد نازل كروعة بالإفيان، سلك حقها نص يوم شغل. هاي اللي هون الملك. ناطرين الساعة، ناطرين الساعة لترن. اي والله. وهي حشد من الجماهير، نفيف من الاساتذه. هذا فؤاد مهندس. هعمل هيك واتفرج على الساعة. هذيك شو حلوه هذيك البنايه، ما طلعت فيها. نصورها البنايه ظريفه عظيمه. بعدين بدنا نرجع لهون نصور المدخل. بعدين الساعه لقطه شاقوريه. يا لطيف يا لطيف. بعدين هون هي الكنيسه العظيمه.